ها، ايش فيه؟ وين كأنك مفروز غرار. خاف الشرطه. وين دورة غرار يا حج اليوم غليص ما ابوي تقول ان لك. شاء الله نعيما. الله ينعم عليك، تقول لك البدلة تجيبها. ايوه. ايه. ابشر ابشر. إيه، مو ابشر. شعبانة تعباي. معقولة يجيبها؟ المشكلة مو هنا، المشكلة تو نزلت على السوق. ايه. الاسعار خصنا صعد البيبي والاطفال، اسعار بالنار. شو هذول يا عم؟ بالنار والله العظيم. انا رحت على مجمع مجمع ومحل محل. ايه. لباس الاطفال هالسنة هاي بالنار بالنار، قسم بالله انا بس تتصاوت ما تشتري شيء، غلا شيء مو طبيعي. والعالم اللي بعدها. ما عادها الى الله. الرجال الاطفال. لا حول ولا قوة، قسما بالله العظيم. شباب. شيء غلا مو طبيعي، يعني طقم يوصل لل 250 لل 350 وتضحك عليه ما تشتريه ب 25. يا شباب، تقول لك وراحوا ظروف الناس، يعني رخصوا شوي الجهال الاطفال، بتفرح صبي فرح نبي عليه الصلاة والسلام. شوي شوي ها مع العالم تسهلوها، ترى تسهلوها مع العالم الله يسهلها معاكم. ان شاء الله. والله رغم انه بعض محلات بنوب يعني تبازر معاها ولا يعني خالص ولا تقول تنزل. انا احكي على تجربه، انا رحت اليوم على السوق شفت درت الدنيا كلياتها، قسما بالله العظيم غلا شيء مو طبيعي، غلا الله يعين العالم. اي والله. بلا هاللبس العيد يا اخي، شنو يعني بلا هاللبس. اي والله.